السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وبأحسن الأحوال. كدايرين مع الصحة؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كدايرين مع الصهودات؟ كاينه الصهودات بزاف حتى هنايا عندنا، حنا هنا في ايطاليا كاين الصهد بزاف وكاين داك لوميديتا. واليوم جيت نشارك معاكم غاديه للبحر، وقلت علاش لا ما نشاركش معاكم اليوم نهاري. وشوفوا تبارك الله، شوفوا ديك المناظر كي دايره، شوفوا تبارك الله كي ديك الدنيا خضره خضره خضره. هنا ما شاء الله حتى في شهر 8 كتكون الدنيا خضراء والطبيعه وكيكون داكشي زوين تبارك الله. هنا ما كتبقاش عندنا الدنيا خضراء حتى لشهر 11. في شهر 11 كتولي الدنيا كلها كيطيح داك الوراق وداك الشيء وتتبدل. هنا سميتو ماشي بحال هادشي، ولكن هنا في ايطاليا ديما خضره. وحنا دابا غاديين في الصباح بكري، بحر الشمس تتبع لكم طالعه. اللهم الواحد يمشي في الحال بارد، حيت البحر ما قريبش لينا، بعيد علينا. تنضربوا شي ساعه ونص هكا ديال الطريق باش كنوصلوا ليه. ايوا هانتوما معانا لقطه بلقطه تنوصلوا ان شاء الله، وغادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله. صافي وهنا وصلنا، شفتوا البحر كيف داير. دايرين عليه هذاك سميتو. حنا غادي حطينا الطوموبيل هنا في هذه البلاصه في هذا الباركيجو، وغادي نمشيو نفطروا ان شاء الله. اميره راها غاديه، غنمشيو نفطروا في هذاك البار، هذيك القهوه اللي لهيها. ايوا غنفطروا وغادي ان شاء الله نهبطوا للبحر. ايوا هانتوما معانا ما تمشيو فين. وهذا هو البحر ما شاء الله، جاقي هادئ. تدخل اميره كتعوم ما كنخافش عليها، كينعوموا حتى حنا عمنا زوين ما شاء الله. ما بغيتش نبقى شاده ليكم بزاف حيت راكم عارفين بنادم تيكون راكم عارفين الطاليان هذا بلا ما نبقى نفسر، راكم عرفتوا كل شيء. ايوا هانتوما معايا بلا ما نبقى نهضر.
وصافي هنا من بعد ما عامو الدراري وعملنا شويه، دجنا هنايا تنتغداو. وصاحبتي صايبت الروج بالدجاج، وانا صايبت المقارونيه بالخضره وبالطون وكاع داكشي اللي تيدير فيه، والمايونيز اللي بغى يدير المايونيز. وجبنا الماء بارد، جبنا الموناضه، جبنا داكشي ديال اللي ما كيخسرش. وضروري تلجوا القراعي باش ما يخسرش لكم الماكله ديالكم. وهانتوما معانا لقطه بلقطه ان شاء الله. وكنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو اللي درت معاكم نهاري كيما دوجتو في البحر. ولا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تشاركوا معايا وتفعلوا الجرس، ما تنساوش تدعموني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.